بس وصلنا جبل طارق اللي هو أشهر منطقة صخرية بأوروبا. طبعا موقع أقصى جنوب إسبانيا، بس هو يخضع للتاج البريطاني. خليكم ويانا على مود نشوف شنو بيه. مثل تشوفون هاي المنارة اللي خلفي، منها لحد الجهة الثانية تبعد أفريقيا 14 كيلومتر فقط، يعني كلش قريبين. إذا تشوفوا على الخريطة جبل طارق في منطقة كلش صغيرة، بس تخيلوا بها 25,000 نسمة. ويعيش وياهم أكثر من 200 قرد من النوع المكاك البري اللي هو الوحيد اللي موجود بأوروبا. هسه قاعد ندور عليهم، بلكت نلقى واحد نوريكم اياه. سمي جبل طارق تيمنا بالقائد الأموي طارق بن زياد. اللي ما يعرف طارق بن زياد، ايش سوى طارق بن زياد؟ جاب السفن مالته والجيش مالته لهالمكان هذا او مكان قريب من هنا، وحرق السفن وقال لهم روحوا، العدو من امامكم والبحر من خلفكم، يعني لو تنتصرون لو خلاص تذبون روحكم بالبحر. فهي هاي كانت الخطه مالته كلش الاستراتيجيه اللي خلتهم ينتصرون على العدو اللي قدامهم. طبعا مثل ما تشوفون هذا احد المدافع القديمه، بس شو مسوين؟ ساردين الفوهه مالته بقطع خشبيه. تقدر تعتبره انه جبل وحوالي كله لو بحر لو ارض منخفضه كلش، فيعتبر كلش محميه زينه. يعني هذا الجامع طبعا اسمه ابراهيم الابراهيمي، بس شوفوا المكان اللي مختاريه قد استراتيجي بحيث يقولون احنا بعدنا هنا. طبعا هذا الفيديو هو الحلقه الثانيه بسلسلتنا مع زياره اسبانيا، واذا تشوفون اللسته من الكامل اعطيكم اللينك من فوق، روحوا بدوا بيه من البدايه. القمه مال جبل طارق تقدر توصلها مشي او تقدر تاخذون تليفريك. هسه احنا قاعد نجرب نروح مشي، خلينا نشوف ايش قد نوصل. ما انصحكم تجون مشي لانه كله صعود هيجي من حدا يكسر الراس. طبعا القمه هي عباره عن محميه طبيعيه وتلقون بها هواي حيوانات، مو بس القرود، اكو حتى هاي الطيور هسه وريتكم اياها قبل شويه. اصوات غريبه مع حيوانات. المهم يزور المكان اكثر من 3 ملايين سائح سنويا. هذا شنو قروده؟ يا جماعه ما ندري، هذا المكان كانت الباب يعني هيك مردوده واحنا فتحناه وطبينا، مكان هيك قبور وما اعرف شنو، بس المشكله اول شيء قاعد زحزح، ثاني شيء ماكو احد بس انا وعمان. اذا تشوفون القرود لازم تصعدون من هنا لازم تشترون تيكت ب6 يورو. بعد ما تاخذون التيكت حتستغرقون تقريبا 45 دقيقه مشي. شوية تعبنا. اكو اسطورتين، الاسطوره الاولى تقول انه لازم القرود طبعا اصلها تعرفون بافريقيا، بس هي وصلت هنا ما يعرفون ايش وقت شلون وصلت، بس يعرفون ايش وقت تقريبا قبل 300 سنه، وهي قدوم البريطانيين لهذا المكان يعني تقريبا سنه 1704. وعدهم انه هذه الاسطوره تقول انه اذا راحت القروده حتروح السيطره البريطانيه منا، فهم دائما يوفروا لها الاكل تقريبا نص كيلو لكل قرد يوميا، يوفروا لها من الخضار والفواكه المتنوعه، والبقيه القروده تجمعها من السياح اللي موجودين. مثل ما قلنا تقريبا 3 ملايين سائح يزور المكان سنويا. وين ما تباعون بالصخره اكو مكان بيه حصن، شوف هذاك هناك هم اكو حصن. دا شوف هنا كلش منتشر شجر الزيتون، وهذا ذكرني بتونس وليبيا. طبعا هنا اكو مكان لا صعدنا له عباره عن درج، بس ايش قد حلو تلقون اماكن هنا الواحد يقدر يقعد يستريح. هناك حاطين مصطبه، وهنا اذا واحد جايب ياكلها خفيفه او شيء يقدر يقعد ياكلها هنا. هاي طبعا قاعد نصعد هنا العلوه، خلينا نشوف وين راح نوصل. طبعا ما بكون شنو مكان مقطوع، وهاي الطريق بس على قد طريق، خايف يطلع لنا اي شيء على قد طريق، بس رجل كله اشواك دار ما داير، ومن هنا الجبل منحدر. منظر منا طبعا روعه. طبعا ما اعتقد كل واحد يقدر يوصل هنا، المكان هناك كلش خطر، وهاي مثل ما قلت لكم ما انصحكم تجون هنا، خصوصا اذا عندكم احد صغير وياكم اطفال، لانه يعني الاحجار جواكم هالقد مديوسه، تحسوا هيك صايره ملسه او هي ملسه، ما اعرف. المهم صارنا ساعه نمشي وماكو احد يمنا. جبانة جبال باعوا، خطرة جدا.
طبعا لفينا على الجسر، قصدي دخلت. طبعا لفينا على شو اسمه هذا الجبل، لفينا على الجبل وهسه نريد نشوف وين نقدر نلقي طريق نروح للسيارة نرجع طريقنا. اكو اسطورتين، الاسطوره الاولى قلناها عن القرود، وهسه الاسطوره جاء وقت انه اقول لكم الاسطوره الثانيه. الاسطوره الثانيه تقول انه هرقل بفتره من الزمن شق جبل الى نصفين وصارت جزء، لانه هي كانت الجبال مرتبطه بافريقيا، فبعد ما انشقت صارت الى جزئين، جزء هنا وجزء بافريقيا. وهسه اكمل لكم القصه شوي. الأسطورة تقول إنه هرقل بفترة من الزمن إجا وقسم جبل إلى نصفين. طبعاً إذا تجون من الناحية الجيولوجية هي شيء صحيح، لأنه الجبال كانت مرتبطة بأفريقيا والبحر المتوسط كان عبارة عن صحراء، فإجا المحيط الأطلسي وبقوته شق الجبال إلى نصفين وكون البحر المتوسط. طبعا هذا كلش حلو مكان، من تجون جبل طارق لازم تجون هذا. شايفين طرزان؟ يعني صدق شوفوا، يعني مطاطية مو تقولون شي عبالك ما أعرف حبل. واو صدق ما كان حلو للتجول. هاي هناك فوق احنا كنا طبعا فرفرنا المكان وقاعد نشوف نستكشفه، ولقينا هذا المكان كلش حلو لو تشوفوه من هنا. طبعا هي هسه الساعة بالخمسة، يعني عندنا بالمانيا هسه مغربة الدنيا، وشوفوا الجو ايش قد حلو. طبعا ما ننسى نقول لكم انه يوجد بجبل طارق اكثر من 150 كهف موجوده قبل آلاف السنين، واهمها كهف سانت مايكل، ويزور الكهوف تقريبا اكثر من 1,000,000 سائح سنويا. صحيح جبل طارق تابع لبريطانيا، بس الدخول له مو مثل دخول بريطانيا. يعني هنا اذا عندك شنغن تقدر تدخل عادي، هناك لا، لازم تقدم فيزا بوحدها. طبعا لليوم اكو خلاف على السياده على جبل طارق، لانه اسبانيا تقول هي تابعه الي وبريطانيا تقول لا هي ملكي لانه جوي بيها قبل 300 سنه. تقدرون تلقون دلافين بس اذا ركزتوا كنتوا محظوظين، هاي واحده. والشيء الثاني تقدرون تسوون يعني مو اي واحد، الغطاسين يقدرون يغطسون هنا بمياهها، يلقون الكثير من حطام السفن القديمه. راح ننطلق هنا هسه لاشبيليا اللي هي ثالث محطه لنا بسلسلتنا باسبانيا. يلا دوسوا سبسكرايب، يلا قاعد ننتظركم، روحوا دوسوا. واقفين احنا، يلا الا قاعد انتظر انا. لحظة وين رايحين؟ ترى الفيديو بعد ما خلص. هاي شفتون هناك؟ هذا كني من القرودة يطفر هناك. هاي طبعا هنا شفنا مكان حلو وقفنا اخذنا استراحة، صدق رائع. هاي من هنا همينة، هاي من هنا همينة، تشوفون القمة من هنا، فوقاتها اكو مدفع. بس وصلنا الفندق باشبيليا، بس شوفوا 4 نجوم ورخيص، خذناه ب 37 يورو، يعني مو بالموسم هسه. شوفوا الحمام حاطين شوكولات، هاي الشغلات حلوة بسيطة بس تخلي الواحد انه يحب المكان، والحمام كلش حلو. أنا كلش حبيت الحمام، بحيث حاطين ماركات مال الشعر. بدينا يوم جديد، كنا بالفندق بتنا وطلعنا، كان فندق كلش مريح. طبعا اذا تريدون تشوفونه راح اخليكم لينك بالدسكربشن شلون تحجزون عليه. واليوم راح نكمل باشبيليا، هذا راح يكون الفيديو الجاي مالتنا. طبعا لا تنسون تشوفون الفيديو، واليوم هنا كلش حلو الجو، شمس بحيث فرح. وطبعا لا تنسون تشوفون الفيديوهات هنا، سووا لنا لايكات، سبسكرايبات، خبروا اهلكم واصدقائكم عنا، يعني محتاجين دعمكم، انه تخبرون اصدقائكم انه من عنده اصدقاء مثلا احكوا عن قناتنا هيك شيء على مود يعني تدعمونا بيها، وبس خلص.